أعظم لاعب عربي داخل أوروبا حتى الآن هو محمد صلاح وبدون أدنى شك، وينافس الآن على البالون دور. هو خلاص هياخد البالون دور بإذن الله لو استمر على كده، إلا في حالة واحدة: لو ريال مدريد لعب على دوري أبطال أوروبا وخد دوري أبطال أوروبا هيصعب شوية المهم على محمد صلاح. ولكن باستمرارية محمد صلاح، محمد صلاح في القمة. أعظم لاعب عربي دخل أوروبا وحقق إنجازات ما حققهاش كتير من العرب. وفي حلقة تانية هنجيب الأرقام بتاعة كل اللعيبة العرب اللي دخلت ولعبت في أوروبا. محمد صلاح 50 هدف في دوري أبطال أوروبا، مفيش أي لاعب عربي يحقق الرقم ده. 50 هدف في أعظم وأرقى بطولة في أوروبا، بل في كرة القدم عموما. احنا لما نتفرج على الدوريات والكاسات والكلام ده كله، مفيش بطولة أعلى من دوري أبطال أوروبا. ده حتى يا أخي كأس العالم، أنا بالنسبة لي يعني دوري أبطال أوروبا أعلى منه. أنا بشوف فيها كل شيء. كأس العالم هم مع 7 8 منتخبات بيصفوا مع بعضهم كل 4 سنين. لما نشوف بقى نسخته الجديدة، محمد صلاح من شاب بيحلم ويحلم في دوريات عادية خالص، دوريات ما فيش فيها كورة أساسا ولا ملاعب ولا أي شيء ولا تحكيم ولا أي حاجة، لواحد قرر إنه يحقق حلمه بطريقة تانية وما يستسلمش حتى لو لعب في فرق ضعيفة. محمد صلاح ما استسلمش لما لعب في فورنتينا، ما استسلمش لما لعب في روما، ومن روما لليفر، لأن فترته في تشيلسي لا تذكر. هو لعب كام ماتش وبعد كده انتقل. قال لك لا، انا مش هقعد احتياطي. في ناس كتير رحلت رغم انها كانت عندها الموهبة اكتر من محمد صلاح، ولكن كانوا ما عندهمش التطلع ولا عندهم الطموح ان هم يكملوا. لكن ده الوحيد اللي كمل، الوحيد اللي عافر، الوحيد اللي قال انا لها، انا هعمل تاريخ محدش قبلي عمله ولا هيعمله. واعتقد هيبقى صعب قوي، هو صعب المأمورية على اللي هيجوا من بعده ويحاولوا يكسروا الارقام اللي هو بيتتوالى فيها. محمد صلاح في الدوري الانجليزي كل سنة لازم يبقى من الهدافين الدوري الانجليزي، ما ينفعش يقل عن كده. خلاص هو بقى في التوب فورم بتاعه الدوري الانجليزي. الدوري الانجليزي بيسمى بدوري محمد صلاح. محمد صلاح كل ماتش في الدوري الانجليزي يا اسيست يا هدف، ودي بيصعبها كتير قوي على لعيبه كتير في الدوري الانجليزي. عدى هنري، هيعدي ناس كتير جدا لو استمر في الليفر موسم كمان او موسمين. اعتقد انه ممكن يعدي الهدافين التاريخيين كلهم بتوع الليفر وبتوع الدوري الانجليزي كلهم. بس سيبوه يستمر. اداره الليفر لازم تبقى عارفه ان عندها كنز، عنده حلم، عنده ايجابيه وعنده قابليه ان هو يبقى اكبر من كده. يا ريت يدوا الفرصه وما ياخدوهاش، لان هم هناك ما يعني اللعيب اللي بيكبر سنا بيهملوه ويقول لك لا خلاص انا اروح اجيب شاب صغير يبتدي. لكن المشكله انت مش هتلاقي شاب بالطموح اللي عند محمد صلاح. هي دي الفكره. دول واحد، او محمد صلاح واحد من ال10 المميزين جدا في اوروبا خلال مسيرته في كره القدم، ولسه في مزيد من العطاء وتغيير الارقام كل شويه مع محمد صلاح بيتوالى. سلام.